نزود بعد شوية في السيا وورانا نروح على اربيل. حط لها شوية بعد. okay والله نشيك بعد يراد بعد. ارفع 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 مستوى الهمبسيسين، حطلع على اربيل بيها. خلينا نشوف صارت والله لو ما صارت. والله بعد، لا بعد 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 يراده. ابو فلاح عضلة. يا هلا وسهلا، وين ابو فليحه؟ ابو فليحه اخويا. الله يساعدك اخوي ابو شوارب. شلونك عيني؟ شلونك حاج؟ شو اخبارك؟ امورك؟ بارك ما الله دام دقيت وياي الاربيل لعد. عمي اربيل انا هسه بموقف كلش محرج. شكو خيرك؟ بالله العظيم رايد فزعتك كلش يا اربيل. يا طلعت صدق انت؟ شكو قول لي حبي قول لي. اخويا تراهن من سيارتي هسه مطارح صارت تمام مقابل سيطرة بغداد المشتركة هسه انا تمام يا مولد. وطارحني وغلبوني اخوي. ايه سيارة اخذوها. غلبونا خذوها والله. مليونة في السيا ويا معود. دقيت عليك. شلون طلعوك؟ زين عوف الطلعة وعوف الهاي تعالي. دخل لج الاربيل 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 خلينا نطلع. عمي يا اربيل يا اربيل انا موقف كلش هسه محرج. لا تخجلني فدوة. وايد في السيا وبيها قليل ترى. كلش كلش اقول سيارتي خذوها. مو سيارتك ترى استلكيها في السيا. اخوي ها في السيا تعالي. كلش كلش موقف محرج بالله العظيم. يعني باكر ما يصير باكر؟ ابد ابد والله. وهاي تزعل اخوي. يلا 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 جاي. عوف شو اسمها؟ عوف يلا على السريع. جايك حبيبي جايك. على السريع اخوي. يلا على محمد قاسم انا حبيبي حبيبي. مال بسيطرة بغداد مشتركة غير؟ اي مقابلها مقابلها. جايك جايك. يلا يلا على السريع. حبيبي هلا بيك. يا الله هسه ابو فليحه بدنا نزود في السيا. لا لا ابو فليحه هسه وقتك ابو فليحه ما تقول لي ايش بيك. مزود الهياف في السيا وش احط له بعد؟ ما تقول لي ايش احط له؟ انا والله العظيم ما ادري ما ادري. والله بسيطة بسيطة. اوب لا مناطق تخفيف السرعة قلت لكم دا اروح لاربيل والله. شو دا اسوي لكم فد شيء حلو بس هذا شلب بعد. شقونا ال like وفعلوا لنا زر الجرس عيني. هذا زر الجرس حلو ترى، وشاركه لاصدقائك هاي الفيديو حتى الدمبولكسن يزيد عندنا. هاي المناطق ويلي ويلي بس الفيسيا قليل. وبعد رقم 2 بغداد، وعندي المارسيدس 1 بغداد. هاي المارسيدس ما طلعها بس للاعزاز للشغلات القوية. شدي عيني شدي شدي يا وحش. كتبوا لنا البارحة فازت من ويانا بغداد، اكثر عدد بالتعليقات متواجدين بغداد. نشوف هسه من ويانا اكثر شيء، خلينا نشوف. هاي طلعت بغداد مشتركة يا اهل. اوب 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 حلو. يا رب ما في احد لان هاي شوية بعدني بس مكاتبه. حجينا الورد شوية عندنا صفنا الحج. بيو بيو وينهم ذولا؟ وينهم الضلوع؟ بغداد تودعكم. هذا سلام محمد القاسم. وين وين عليك ابو فليحه ماخذ سيارته. حاج حاج عيني قواك الله حبيبي قوى حيلك اخوي فزعتك. اخوي شنو صاير؟ ما تقول لي صاير شنو هاي الدولة؟ هذيك شوف البي ام مالتي شوف ماخذينها. او البي ام زودتك اياها في السيو. فداها يا اخوي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونكم عيني؟ شلون الصحة؟ هلا عيني هلا اخوي ابو صلاح شلونك؟ حبيبي حبيبي حبيبي. ضلعي ماخذين سيارة من صاحبي. اي اخوي اخذناها هاي السيارة. اريد اردها بمطارح. امن سيارة. لا اخوي. ليش؟ لا اخوي لا. شنو لا اخوي؟ ليش؟ احنا هنا قاعد نتطارح. ايه؟ عندنا مسجلين الولد جماعة، هسه عندنا سباق سيارتين تتطارح. وين منو؟ وراح تتطارح. اي okay. وينهم السيارتين راح يطارح؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله، وينه؟ الموستنج القديم والجديد. أه؟ الموستنج القديم والجديد؟ حلو اصير انا حكم okay. يلا ها انا حكم. ابو فليحه. او على السباق الجاي. على السباق بس السباق الورا يعني لازم اني okay لان عندي طلعه الاربيل. على سيارة على سيارة. هو من سيارة الورا على سيارة. سيارة. من نسويش طبعا من نسويش. يعني لو ناخذ مالتك الشارجر. اي لو نرجع البي ام. يلا ها صايرين؟ يلا صايرين. يلا. ابو فليحه ويا من فاتح كاميرا ابو فليحه؟ اخوي اصعد ابو فليحه اصعد. خزيتني والله خزيتني ابو فليحه ليش هيك؟ اخوي شو اسوي بالله العظيم؟ والله خزيتني وايد وطارحت وياهم وغلبوني والله. اخوان صيروا بالنص انا حكم. انا حكم بالنص انا. يلا حرقوا تايرات، العدل الثلاثة او تسجلون انتم عاد من يمكم. horn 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 horn. يلا 1 2 3 انطلقوا. روحوا احنا حكام. ويلي عليك ابو فليحه. لا هذا قلبه. بلشي. اي والله روح روح اعطيه. لا لا لازم روح روح. هم تعيدون، تريدون تعيدون كيفكم. خلي يلا خليكم تعيدون. يلا ما يتحاكون. اي مو هاي السوالف. اي انا اقول لك ابو فليحه بس قول البي ام الفسيو ما فتحته وتاسك اياه فسيو انا. شو اسوي انا بشني؟ انا مو يم هاي السوالف والله. زين لا والله لا طارح لا شيء بس خذوها بسيط. ضلوع كل منو سايده، كل منو سايده، لا حد يعبر على side الثاني، انا وراكم ضال. okay يلا 1 2 3 روحوا. خلي يروحون حج، هم سباق بيناتهم. هلا ابو حج. احنا ما لنا دخل، ما نتقرب عليهم، ما نريد نأثر عليهم. وسلامات. اشد وياهم؟ شد روح شوف. لا مو خاف اثر عليهم. على كيفك على كيفك. ما لنا خبر. خففوا انا. هذا ابو الشرطة انه بطاردهم يا الله. خرب. لا سنقنع ابو الشرطة انقنع. شدي شدي شدي. هاي اول طلع علي الاربي تجي جاية. عمي خلي السيارة وتتدلل. صار والله العظيم. سهلة سهلة. يا متقدم هسه. المتقدم ابو الخضرة. ابو الخضرة اي. هذا ابو الشرطة شنو ابو الشرطة يا الله. الشرطة وياهم خاف ماخذ الواهس. ابو دا يطارع وياهم ما يسوي وياهم. يلا مو مشكلة مو مشكلة. ابو الاخضر؟ فاز ابو الاخضر. والله فاز. احنا ما لنا دخل نشوف منو هذا. اي ابو الاخضر فاز. مبروك ضلعي مبروك. عاشت ايدك عاشت ايدك. يلا سلم طارح ويانا. يلا ويانا يلا. يلا عينك. من نفس المكان نفس المكان ننطلق. يلا من البداية نفس المكان. يلا اخوي رجع رجع. رجعونا. خير رجعون خير رجعون روح. يلا. هلا خوفهم من هنا. الضلوع. ابو الموستنج حبي. البي ام منو اخذها من صاحبه؟ اريد اطارح وياه هو شخصيا حتى اخذها البي ام. انا اخذتها. انت اخذتها اريد اطارح وياك شخصيا. انتم نفس الشيء ماكو فرق بيناتكم غير؟ اي ماكو فرق. تمام هو اطلعكم انتم اثنينكم ثلاثتكم كيفكم الله اسم الله. يلا تمام. واللي بعد دمك اتطشر صار عندك نزيف. ابو فليحه حجي حول. احمد يلا يا الله. هسه اربعتنا احنا نتطارح لو بس انا وياك؟ كيفكم كيفكم. انا اريد بس اريد ارجع البي ام. بس هذا بس هذا شوف بس وياك هذا بالكيمون اريد. اي بس ويا انا ابو الجي تي ار. ابو الجي تي ار يلا يلا okay. واني اطارح لو ابقى هنا؟ بكيفكم انا اريد صاحب البي ام، اللي اخذ البي ام اريد البي ام، المراهن على البي ام. شنو؟ لا هسه شنو اطارح؟ لا عزيز لا انت لا ابو الجي تي ار هو هذا ماخذ البي ام. 1 2 3 شدي شدي. مستعد؟ الا رد. هاي شنو؟ الا رجع لك الفسيو. لا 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 ابو شوارب لا. اصبر الفسيو جواك ما فاتحة الفسيو دقمه يمك دوسها. جاك ايش بيك دوس الفسيو دوس الفسيو. يلا روح روح روح. دوس الفسيو. اخوي دس تروح. دراية ليش؟ لا تقول لي ما جاي يشتغل، دوس الفسيو. ماكو. معود. والله ماكو. ابو الغير راك جواك جواك. بالله ماكو، جاي دوس ماكو. دوس دوس. ماكو والله. لا يا الله النسبة قليلة كلش. والله النسبة قليلة. والله لك لا راحت ال charger. لا ابو شوارب لا يا الله لا تفشلني اخوي. لا لا اصبر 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 اصبر. لا لا مو سيارتين تروح. لا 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 اصبر اصبر مو يعني الاربيل وطالع. يا رب راح خذاه. لا يا الله والله خذاه. ويلي عليه. ايش؟ لا اله الا الله. ابو الشباب بعد ما يتحاسب شوية عندي البلكات وسخة. البلكات وسخة؟ اي حجي اعطيني انا انظفها، انزل اعطيني انا انظفها. زين اقول لك ابو الحب عندي شو اسمه؟ عندي سيارة مارسيدس اجيبها واجيك. روح جيبها بس نلعب من المفتاح مارسيدس. من المفتاح مارسيدس طبعا اعطيك اياه، تمام؟ هي. وال charger هاي بعد ما اركبها. هي. هسه شنو اريد وسيلة نقل تعطيني اياها اروح اجيب مارسيدس مالتي؟ لا. خذها روح بس صاحبك يرجع بيها. تمام. فهمتك فهمتك، اشكرك على الثقة. اروح انتظرني يم الهاي اجيك انا قد كلمتي ترى، ابو شوارب معروف بالمدينة كلها. okay. معروف حياتي وانا اقدر اجيبك شوكت ما اريد. عاشت ايدك. ويلي طلع ابو مافيا هذا. منتظرك بنفس المكان. نفس المكان يم السيطرة. okay. ابو فليحه. وصل سيارتي انا وشوارب. ابو فليحه. وقلت لك رايح لاربيل. الله اكبر. كاش مدري يا اخويا هيك يغلبوك والتنشر. اصبر حج اصبر هسه. لا المارسيدس تحلها بحيل الله. لا المارسيدس مالتي شنو غير مزودها الفسيه وكلها مزوده. انت ترى دير بالك. شلون؟ اقول لك مو هينين هذولي. لا عمي لا. ابو فليحه مو انا رايح لاربيل. هم خسرت الهدية هم خسرت الدنيا. اخوي يا اربيل يا سفره، البي ام مالتي اللي مزودها راحت. والله راحت. ويلي. شوف اسمع، قام يستعرض علينا. ايه والله قام يستعرض علينا. يلا مو مشكلة مو مشكلة. كن بعلمك ذول حتى عصابات ترى. لا يابا. اي والله عصابات. اي والله دير بالك. انا قلت اخذك واطلع الاربيل بوجي. لا بعد تجيب المارسيدس خوي، يجيب لك المارسيدس هسه. والله جيب يعني المارسيدس. حقانيين اذا طلعوا من المارسيدس يعطونا البي ام؟ لا جيب المارسيدس. اي رجعوهن. والله العظيم انا عبالي والله من ناخذ هاي اطلع الاربيل بيك قبل. نضحك عليه شيء هاي. لا عوف سالفة اربيل. ايش اسوي؟ يلا راح اجي على المارسيدس. فضلي هذا الموضوع، فضلي هذا الموضوع. زين تمام حجي تمام. نطلع انا وياك. تمام حجي. هاي مارسيدس مالتي. تعال حجي اخذ ال charger تعال وراي. يلا عيني يلا. اذا مو واحد بغداد مو قبول. ابو فليحه. يلا اخوي روح. يلا حجي وراي تعال. بس شوف لي العذاب. يلا. ويلي عليك ويلي عليك. على كيفك عيني، على كيفك يا محبوبتي. اموت عليك. هاي الدب. اذا شوف شلون يطلعني هذا. شلون ياخذ مني سيارة. النوبة البي ام هماتين. نعم مناطق تخفيف السرعة بالعادة. زين. يا الله. يلا عيني امشي امشي امشي. شدي خراب خراب. شد يا وحش، شد يا بطلة، شد يا رفعة راسي، شدي حبيبتي. وين خل نروح لهم؟ شو تقولون اطلع لو ما طلعه؟ كتبوا من هسه، اقدر لو ما اقدر. شدي شدي يا وحش. هو بالسيطرة ال brake كان شوية مخفف على مود الوزن. فيسيون. يا الله ايش يسوي هذا؟ نايم خطير. شدي شدي شدي. يا الله وين ابو فليحه؟ غير يجي ابو فليحه؟ ابو الضلوع. حياتي. حبيبي جيت انا وفيت بوعدي. والله صاحبي ورايا اجى. charger وينها؟ اجاك ذاك ابو جاك ورانا. شوفه ذاك. تمام حجي. المطارح من سيارتين تريد؟ بعد تاخذ منك ال charger مالتي واخذ منك شو اسمه البي ام مال صاحبي ذيك. okay؟ حلو. واذا انا فزت؟ اعطيك هاي واعطيك 10 مليون دولار تعويض سيارة. هي تمام صايرين؟ يلا حجي اصعد ابو فليحه. يلا اخوي يلا شد. يا الله يلا بطل الحليب اصعد. يلا حبيبي تعال. الحليب سير بيك ابو شارب والله. هاي طبيعي زايد هذا ما ادري خاف تزويده يختلف. لا روح مارسيدس هاي بعد. والله مالتك شخصية. ولا اقول لك هذا هم اريده ويانا، هذا هم اريده سهلة. حجينا والله تطارح ويانا حجي. عوفه ثقيل هذا. يلا ويانا يلا حجي. اعطيني مجال للنص. اكسر اكسر يسرى. يا الله يلا حرقونا ال tire. 1 2 3 شدي شدي يا بطلة شدي. لك يا لك عاش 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 خرب لك لك لا شدي شدي. طارت هاي طارت طارت الطير وتعلق هماتين والله. عاش ايدك والله تعلق والطير. قلت لي نيسان GTR. ما يشافون ما يشافون بابا العداد قفل على 200 بس هي تعبر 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 تروح. روح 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 ترى وصلوا وراني. وين وصلوا؟ روح روح روح. وين وصلوا؟ شو يوصلهم؟ شو يوصلهم؟ وحش بالك روح. قنبلة قنبلة وعليك هاي السعادة هاي ذولاك. شبي شوارب ذولاك. هاي الفزعه. خادم. بعد مربك. هوب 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 هوب. عاش. هسه ردت روحي. انزل له انزل له. ابو الضلوع. هذا ابو اللي بن لك. اختنقت اختنقت. اختنقت؟ شنو هالتراب هذا اللي بلعته؟ شميت التراب لو ما شميته؟ والله شميت. تبيع حجي تبيع؟ لا ابيع ولا هذا السوالف، حجي مشي نعطينا الشارجر والبي ام. يلا السيارات السيارات خويا. صعدوا سياراتكم بدون لا مناقشة، لا اطلع الاربيل مستعجل، هديه راح تروح عليها. ما اجيك، ما عندي انا جاك بعد، هاك مفاتيح لك وش. اخذ المفاتيح عيني، اخذ المفاتيح. جيب المفاتيح مال ال Charger. حليبك مش بطل الحليب. لك مو بطل الحليب. انت بطل حليب صرت. يلا عيني. زين والموستك ما صعب شنو موضوعها؟ يلا حبيبي. ياي لا حجي المطارح صار كل شيء ما ناخذ، اصعد. بس البي ام، البي ام ها هي البي ام وال Charger حب، البي ام وال Charger. الله ياك الله حبيبي نلتقي. وشباب الديسكورد مالتي بالوصف تلقى الرابط مالته، ادخل. احنا سويناه شنو community، يعني بيناتنا العاب نلعب، سواء العاب موبايل او العاب حاسبه مثل ببجي موبايل او فايف ام الحياة الواقعية وذن السوالف وهواي امور. هناك الشغلات يعني راح تصير مسابقات توزيع يمي جنبزه حنينه، فانظام تلقاه بالوصف.